بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في مطبخ لولا كيتشن. إن شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في أحسن الأحوال وتكونوا كل بخير إن شاء الله يا ربي. اليوم إن شاء الله راح نحضروا مع بعضنا وصفة أكثر من رائعة تصلح القهوة العشية أو الصباح، وكذلك لضيافكم راح تحمر لكم وجوهكم. وباه تتحصلي على هذه النتيجة الأكثر من رائعة، ما عليك غير تتبعي معايا الفيديو للأخير باش نشوفوا كل أسرار نجاحه. ويلا نقولوا بسم الله ونبداو على بركة الله. نحتاج في وصفتنا كأس ناقص أصبع من السكر حبيبات، نحطوه في البرمة تاعنا أو الكسرونة. نصب معاها كاس تاع زيت مملوء. لسعة الكأس هنا راهي 220 مليلتر. المقادير اخواتي راه جد مضبوطه، واذا تبعتيني للاخير باذن الله تتحصلي على نتيجه من اروع ما يكون. نحكم نخلطوا الزيت والسكر مع بعضهم جيدا حتى تمتزج المكونات. نروح هنا نضيف كأس مملوء من العسل. تقدري تعملي العسل المشري ولا العسل المطبوخ في البيت، راح يعطيك نفس النتيجه. كأس هنا يكون مملوء جيدا كما لاحظتوا. وكذلك نحتاج قرصة ملح لتعديل المذاق. نخلطوهم مبدئيا بارد في بارد كما راكم تلاحظوا. نخلطوهم جيدا، من بعد نروحوا نرفعوهم على النار كذلك مع التحريك المستمر كما راكم تلاحظوا. وهنا اخواتي اول ما يبدا يغلي العسل تاعنا والسكر وكذلك الزيت، نروح نضيف 2 ملاعق صغار يكونوا ممسوحين من البيكربونات الصودا، ونبدا نخلط فيهم. اول ما تتفاعل هاد المكونات مع البيكربونات كما راكم تشوفوا، في هاد الاثناء تهز غلوه واحده فقط ونحكم نطفي عليها. خلاص هنا نروح نطفيو عليها. وهنا ملاحظة اخواتي، ضروري انكم تحطوا في كسرونة تكون شوية كبيرة باه كي يحصل التفاعل ما تسيحلكمش كملاحظة. نروح هنا الخليط نفرغه في ريسيبيون ونخليه يبرد تماما. ضروري جدا هذه الخطوة لنجاح الوصفة، انه هذا الخليط يبرد تماما. هنا اخواتي بعد ما برد الخليط نتاعنا، نروح نجيب الخلاط الكهربائي ونبدا نخلط فيه كما راكم تلاحظوا. ونبدا نضيف 5 بيضات ونضيفوهم على دفعات بهذا الشكل، يعني جميع المراحل راهي واضحة. وكذلك اعطيتكم جميع اسرارها باه تنجحوا فيها. رائعة هذه الوصفة. نضيفوا بالبيضة ونبقى ندرب فيها حتى تمتزج المكونات، ونبقى ندرب فيها بالخلاط الكهربائي حتى تمتزج جيدا المكونات مع بعضها بهذا الشكل. طريقة راهي واضحة وجد سهلة. هنا بعد ما تشكلت لنا هذه الرغوة، نبداو في هذه المرحلة نضيفوا الفرينة تاعنا مع 2 باكيات خميرة الحلويات وزن 10 غرام. ونبدا نجمع في الخليط نتاعنا حتى تتكون لنا عجينة تكون طرية وتلصق في اليد. درك نوري لكم القوام. ضروري جدا انها تكون طرية وتلصق في اليد باه تتحصل على كروكون هش وكذلك ما يتشققش. هنا اخواتي هذا هو القوام اللي لازم تحصلوا عليه. يعني بعد ما تغسلي يدك لازم العجينة تكون بهذا القوام، راهي تلصق في اليد. نروح نحاها ونحطها فوق سطح العمل لنرش عليه شوية تاع فرينة، ونبدا نشكل لي بودان تاعنا.
هنا راكي تتحصلي بهاد المقادير على 5 ملي بودان، يعني كمية لا باس بها. شوفوا راني وريت لكم العجينة راهي تلصق في اليد. ضروري انكم تحطوا شوية تاع فرينة فقط فوق سطح العمل باه نقدروا نشكلوا لي بودان تاعنا ونحطوهم في البلاطو اللي كنت فرشت فيه ورق الزبدة. واذا ماهوش متوفر عندك تقدري تدهني البلاطو تاعك بالزيت وترشي عليه شوية تاع فرينة. من المستحسن انك تحطي فيه ورق الزبدة باه ما يلصقش. نواصل هنا في تشكيل لي بودان تاعنا، يعني كمية لا باس بها وفيرة كذلك زاكية. نحاول هنا اني نشكلهم مليح، نطرحهم جيدا. تقدري هنا تستعيني بالكوبات باه تشكلي الحواف تاعها مليح بهذا الشكل. ونروح هنا اخواتي بعد ما كملت سويتهم جيدا، في هذا الاثناء رانا مشعلين الفرن على 160 درجة ونروح نحطهم يطيبوا في الفرن اللي كنا مسبقا شعلناها على 160 درجة. ضروري جدا انها تكون النار قليلة باه يطيب، لانه فيه العسل قادر يتحرق وما ياخدش وقت طويل في ساعة يطيبوا. لازم نعسوهم كي يطيب من التحت حتى يحمر نطفيه ونشعل من الفوق. وهذه هي النتيجة اللي تحصلنا عليها. هنا بعد ما يطيب الكروكون تاعنا نحكم نقص نحي الحواشي كما راكم تلاحظوا. هادو من الحواف اللي رايحين نرحيوهم في الاشوار باه نزينو بيه الكروكون تاعنا، يعني منه فيه صدقوني يجي من اروع ما يكون، هش ولذيذ. شوفوا ما شاء الله رائع جدا. نرحيهم في الاشوار جيدا، من بعد وهو سخون نروح ندهنه بالكونفيتور او المعجون اللي متوفر عندك في البيت. هنا انا استعملت المعجون تاع التشينا او البرتقال مصنوع في البيت، راح يجي لذيذ جدا. وانتم استعملوا اي نوعية تاع معجون عندكم، راح يزيد لها هشاشة وطراوة. ودائما التزيين راهو يقعد اختياري، ولكن الدارج ان ندهنوه بالمعجون ونرشوا عليه هادوك الحواف اللي نحيناهم ورحيناهم. راح يجي من اروع ما يكون، لذيذ جدا، سهل التحضير، كمية وفيرة، كذلك راح يحمر لكم وجوهكم قدام ضيافكم ودلي به العائلة تاعك. رائع جدا. هنا بعد ما رشيته من الفوق وزينته نروح نقطعوه، وكما لاحظتوا اخواتي ما فيهوش شقوق، يعني دليل على نجاح الوصفة. لازم هنا العجينة كما وصيتكم وقلت لكم في الاول انكم ديروها طرية تتلاصق في اليد، راح يجي طري. وكذلك تقطعوه ما راحش يفسد، راح يحافظ على الشكل تاعو. شوفوا ما شاء الله نتيجة من اروع ما يكون، ناجح 100%، رائع جدا خاصة للمبتدئات. راح تتحصلي على نتيجة من اروع ما يكون اذا تبعتي الخطوات. وهنا اخواتي اذا عجبكم الفيديو لنهار اليوم ما تنسونيش بالدعم نتاعكم، ديروا لي لايك وحفظ للفيديو، بارطاجيوه مع احبابكم واصحابكم لكي تعم الفائدة. واللي دخل جديد نقولوا اشتركوا. مرحبا بك معنا، والى اللقاء في فيديوهات اخرى باذن الله.